بسبب العنجهية واللامبالاة حصل ما حصل. أولاً، لكي نعلم كيف يتم إنتاج الكهرباء، معظم محطات توليد الكهرباء في العالم تقوم بحرق الوقود مثل الفحم والنفط والغاز الطبيعي. وفي بدايات القرن الواحد والعشرون اتجهت بعض الدول لإنشاء محطات نووية لتوليد الكهرباء بالطاقة النظيفة. وفي الآونة الأخيرة بدأت الدول باستخدام الطاقة المتجددة لتوليد الكهرباء مثل الطاقة الشمسية والرياح والأمواج والكهرومائية. يتم توليد الكهرباء عن طريق تحريك توربينات عملاقة داخل المحطة. أغلب دول العالم لا زالت تستخدم السدود لتحريك العنفات، والمحطات الحرارية لحرق الغاز الطبيعي أو الفحم الحجري، أو الفيول لتحريك التوربينات. في محطات الطاقة النووية الأمر يكون كالتالي: أولاً، لا بد من وجود اليورانيوم، ومن ثم يتم تخصيب اليورانيوم بعملية تسمى الطرد المركزي. عندها يتم صنع أنابيب الوقود والتي تحتوي على اليورانيوم المخصب، يتم وضعها بشكل عمودي ضمن حجرة المفاعل المحاطة بجدران عازلة، وتأمين ضغط هائل على أنابيب المفاعل. ونتيجة الضغط ترتفع الحرارة لتشكل نيوترونات. النيوترونات تتصادم مع اليورانيوم بشكل عشوائي وترتفع الحرارة بشكل أكبر. هنا يأتي دور السائل ذو الكثافة العالية الذي يتبخر نتيجة الحرارة ويتجه عن طريق الأنابيب إلى خزان المياه الباردة. والبخار الذي خرج من المفاعل واتجه إلى خزان المياه يقوم بتبخير المياه، وبخار المياه يتجه إلى غرفة التوربينات لتدوير العنفات المرتبطة بمولدة الكهرباء. وما تبقى من ذلك البخار يعود إلى غرفة المياه، وبدوره يقوم بتبريد ما تبقى من السائل ذو الكثافة العالية الذي سوف يعود إلى داخل المفاعل. وبشكل مبسط أكثر، قضبان اليورانيوم تتعرض لضغط، الضغط يولد حرارة، الحرارة تولد نيوترونات، النيوترونات تتصادم مع اليورانيوم، التصادم يحدث حرارة مرتفعة جدا، الحرارة تبخر السائل المكثف، بخار السائل المكثف يتجه إلى خزان المياه، تتبخر المياه وتتجه إلى العنفات، بخار المياه يحرك العنفات ويعود إلى الخزان، حركة العنفات تولد الكهرباء. نظريا يعتبر الأمر بسيط، ولكن عمليا الأمر يحتاج إلى الكثير من الدقة والخبرة والمعرفة، لأن أي خطأ بسيط يسبب كارثة. وذلك ما حصل في محطة تشيرنوبل. لم يعلم سكان مدينة بريبيات بأنه سوف يأتي عليهم يوم لا يستطيعون فيه البقاء في مدينتهم، وأنها سوف تصبح أخطر مدينة في العالم. في منطقة تشيرنوبل التابعة لمدينة بريبيات الأوكرانية التي كانت في ذلك الوقت إحدى دول الاتحاد السوفيتي، يوجد 4 مفاعلات نووية للطاقة الكهربائية. كان من المقرر إجراء اختبار لتجربة انقطاع التيار الكهربائي عن المفاعل رقم 4، وتشغيل مولد كهربائي لإكمال عملية التحكم في المفاعل. وكان من المقرر إجراء التجربة في اليوم 25 من إبريل في العام 1986 أثناء عمل المناوبة النهارية لوجود فريق خاص من المهندسين الكهربائيين، فتم خفض الطاقة إلى النصف، ولكن بسبب توقف إحدى محطات الطاقة الكهربائية في مدينة أخرى عن العمل فتم تأجيل الاختبار بسبب نقص إمداد الطاقة الكهربائية في أوكرانيا. انتهى عمل المناوبة الصباحي وأتى عمال المناوبة المسائية، وخلال هذه الفترة كان يتم التحكم بالمحطة بشكل يدوي بسبب إيقاف أنظمة التحكم الأوتوماتيكية. وفي الساعة 11 ليلا تم إصلاح المحطة التي توقفت عن العمل والسماح لمحطة تشيرنوبل بالبدء بالاختبار. ولكن في هذا الوقت كان عمال المناوبة المسائية يتجهزون للمغادرة ليأتي عوضا عنهم مهندسي المناوبة الليلية. عمال ومهندسي المناوبة الليلية يقتصر عملهم اليومي الحفاظ على حرارة المفاعل حتى الصباح، ولم يكن لديهم خبرة كافية في إجراء الاختبارات. أناتولي دياتلوف، وهو نائب رئيس المهندسين في المحطة، عندما سمع بالترقية التي سوف يحصل عليها في حال نجاح الاختبار، أصر على إجراء الاختبار أثناء المناوبة الليلية والذين لا يملكون خبرة كافية. بدأ الاختبار على يد المهندس الشاب ليونيد توبتونوف الذي يملك خبرة 3 شهور فقط. بدأ بخفض الطاقة إلى مستوى 700 ميجا، ولكي يتم خفض الطاقة الحرارية يتم إنزال قضبان البورون التي تساعد على امتصاص النيوترونات فتقلل من مستوى الطاقة. ونتيجة تقليل مستوى الطاقة تم إنتاج الزينون 135، وهي أقوى من البوروم بامتصاص النيوترون. ونتيجة لذلك حدث ما يسمى بتسمم المفاعل، أي أن المفاعل سيتوقف عن العمل، وبهذه الحالة يجب إيقاف المفاعل ل3 أيام لكي يتم امتصاص الزينون. دياتلوف كبير المهندسين رفض إيقاف المحطة، وطلب من مساعده ألكسندر أكيموف برفع قضبان البورون من المفاعل لتعود الطاقة، ولكن مساعده أكيموف رفض ذلك لأنه يسبب خطر كبير. ونتيجة العقلية المتسلطة في ذلك الوقت أصر دياتلوف كبير المهندسين على موقفه،
وقام بتهديد كل من يخالف أوامره، فانصاع مساعده لأوامره، وطلب من المهندس الشاب ليونيد توبتونوف برفع قضبان البورون. عندما رفعت القضبان تحلل الزينون داخل المفاعل، فعادت النيوترونات للتفاعل مع اليورانيوم، وبدأت الحرارة بالارتفاع بشكل كبير جدا، وبسبب توقف مضخات المياه عن العمل للتجربة. حينها قام دياتلوف بضغط زر يسمى AZ5، ومهمة هذا الزر هو تشغيل مضخات المياه وإعادة إنزال قضبان البورون. ولكن تصميم المفاعل كان فيه بعض المشاكل، حيث أن قضبان البورون تبدأ بالجرافايت، والجرافايت يقوم بزيادة التفاعل أي زيادة الحرارة، ومضخات المياه لم تعمل بسبب عدم سرعة مولد الكهرباء الاحتياطي. وكل هذه الأمور أدت إلى انفجار قلب المفاعل الرابع وانكشافه. ومما زاد الأمر سوءا هو أن المفاعل لا يحتوي على قبة تمنع الإشعاع من الانتشار في الأجواء. وبعد حدوث الانفجار بدأت أكبر كارثة نووية في تاريخ البشرية. حاول الاتحاد السوفيتي التستر على الحادث لكي لا تهتز قوة السوفييت أمام العالم، ولكن بعد يومين رصدت السويد إشعاعات عالية في أجوائها جلبتها الرياح القادمة من أوكرانيا. نبهت العالم إلى الخطر الإشعاعي الكبير، ولكن السوفييت أصروا على موقفهم وأن ما حدث هو حادث بسيط. وبسبب زيادة الضغط العالمي اعترف السوفييت بالحادث وطلب المساعدة من دول العالم. بدأ السوفييت بالبحث عن طريقة لإخماد النيران. المياه لا تنفع بسبب الحرارة المرتفعة جدا، فاقترح أحد العلماء بأن يرموا من الطائرات الرمال والبورون لدفن المفاعل وتقليل الانبعاثات الإشعاعية. بالفعل نجحت الفكرة وتم إخماد النيران، ولكن ظهرت مشكلة أخرى، وهي أن الرمال والبورون قاموا بكتم الإشعاعات، ولكن لا زال التفاعل يعمل بين النيوترون واليورانيوم، وإن استمر التفاعل سوف يقوم بإذابة أرضية المفاعل. وتحت أرضية المفاعل توجد خزانات مياه كبيرة سوف تتبخر نتيجة الحرارة المرتفعة، ويسمى بانفجار البخار. ومن الممكن أن يصل الانفجار إلى بقية المفاعلات، فكان الحل هو أن يتم تصريف المياه أسفل المفاعل. فتطوع 3 أبطال للسباحة تحت المفاعل وفتح ممرات تصريف المياه، ولكن لا زال الوضع خطيرا. كان يجب عليهم أن يحاربوا الإشعاعات ضمن قطر 30 كيلومترا، فقاموا بقطع الأشجار وقتل الحيوانات. ولكي يمنعوا الإشعاع من الوصول إلى المياه الجوفية قاموا بحفر نفق وبناء خرسانة إسمنتية تحت المفاعل. كان لابد من تنظيف السطح المتبقي من المفاعل، فقاموا باستخدام روبوتات، ولكن لم تصمد بسبب الإشعاع المرتفع جدا، فاستخدموا لذلك 5000 من الجنود، وكانت مهمتهم إلقاء 50 كيلوغراما من الشظايا إلى داخل المفاعل خلال وقت لا يتجاوز الدقيقة والنصف، فتم إدخالهم على دفعات لتنفيذ المهمة. قام السوفييت بدفن المفاعل بالخرسانة المسلحة، ومن ثم بناء درع من الرصاص يحيط بالمفاعل. تقرير من الأمم المتحدة يفيد بمقتل أكثر من 5000 شخص نتيجة الانفجار، وأن أكثر من 100,000 شخص توفيوا بعد فترة، وأكثر من 2,000,000 شخص لا زالوا يعانون من الإشعاع. 1,000,000 هكتار من الأراضي الزراعية تم تدميرها. لا زالت المنطقة إلى يومنا هذا غير آمنة أو صالحة للسكن. الإشعاعات في تشيرنوبل أقوى بآلاف المرات من هيروشيما. في العام 2000 تم إغلاق تشيرنوبل إلى الأبد. وإلى هنا تنتهي قصة أكبر كارثة نووية في العالم. أعزائنا مشاهدي قناة أراميا، شكرا لكم على متابعتكم. إلى اللقاء.